توسویر رحمت اللہ تعالی علیہ دے عرس مبارک دی تقریب الحمدللہ جڑے پیر بھائی تشریف گھنا چکن خوش قسمتی ہے انہاں دی جڑے تشریف گھنا ونالن اور جڑے مہمان سارے کو تشریف گھدیاں انشاءاللہ اساں تقریب باقاعدگی طور تے حضرت صاحبزادہ والا شان حضرت خواجہ غلام اللہ بخش صاحب دامت برکاتہم العالیہ دی اجازت دے نال اساں پہلے ختم شریف دی تقریب کرنے ہیں تمام پیر بہن کو التماس ہے جڑے لنگر شریف کھادی کھڑے ہو تے بازار ودے پھر دے ہو اج بازار پھرن دا ٹائم نہیں دربار عالیہ تے بعد ہی حاضری جوائے پہلے عرس مبارک دی تقریب پہلے ختم شریف دی تقریب تھی سی باقاعدہ طور تے آغاز ہوندا پہ محفل پاک دا ہن بلا تاخیر میں سارے پیر بہن کو عرض کرے ساں تمام دوستوں کو احباب کو عرض کرے ساں باقاعدہ طور تے صاحبزاد گان تشریف گھنائن باقاعدہ طور تے عرس دا آغاز ہوندا پہ عرس مبارک دی تقریب ہوندی پئی جڑے احباب باہروں پھر دے ودے ہو یا جڑے روڈیں تے ودے ہو یا جہیں تے بیٹھے ہو لنگر شریف الحمدللہ کویج گئے تمام دی خدمت التماس سے آپ تشریف گھن لو ختم شریف دی محفل ہے صاحبزادہ والا شان حضرت خواجہ غلام اللہ بخش صاحب دامت برکاتہم العالیہ دی خدمت عالیہ وچ التماس کرے ساں آپ ختم شریف پرسن ختم شریف دے بعد باقاعدہ طور تے این محفل دا آغاز ہو سی ایک دفعہ مل کے ذوق نال وجدان نال یک زبان ہو کے اللہ تے اللہ رسول دا نام بلند فرماؤ تاکہ لوگ سمجھ میں جائیں باقاعدہ طور تے عرس مبارک دی تقریب شروع ہوئے نعرہ تکبیر جزاک اللہ اللہ تو سلامت رکھے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری آستانہ عالیہ پیر پٹھان آستانہ عالیہ پیر پٹھان حضرت محترم بلا تاخیر صاحبزادہ والی شان دے حکم دے تاد میں آپ دی خدمت التماس کر سے آپ ختم شریف قبلہ حافظ صاحب تشریف گھنن الحمدللہ سفید ریش بھی ہیں حضور دے غلام بھی ہیں ختم شریف دی محفل دا آغاز فرمائنن تمام احباب دی خدمت التماس ہے ادب دنال تشریف رکھو جتنی پیر بھائی میرے بہر تشریف رکھدن ولا انہیں کو عرض کر سا آپ محفل تشریف گھن لاؤ باقاعدہ طور تے آغاز ہو چکے محفل دا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حصير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في دلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم واجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نظير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم من أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي زرعكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن وآمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين الله ربنا ورب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم آمين آمين يا رب العالمين آمين آمين اللهم آمين آمين يا رب العالمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله.